يعني الموديلات اللي احنا موفريها لكم من الدشداشه النسائية كلش wow، الوان صيفية ب quality يجنن، وفرنا لك بهالجمال، تكون بورد كلش لطيف، صدر الدشداشه يجنن. خليني اشوفك الالوان متوفرة باللون البنفسجي، تركواز والسمائي، الوردي، عندنا البيجي، الاحمر، الفستقي، ما ننسى الوردي، ونختمها اكيد جوكر الالوان اللي هو الاسود. اذا حبيتيها لازم تطلبيها اونلاين من عندنا. ترند الموديلات اكيد عندنا وبس، راح تشوفون كل الموديلات والاشكال والالوان اللي تعجبك. شوفي لي تفاصيل هالدشداشه، تكون بهالجمال، ليقره، زبده، قماشها بارد، تفاصيلها ما يحتاج احكي عليها، كل الوانها موجوده. خلي اشوفك الالوان اللي موجوده. عندنا اللون الاسود، اللون اللي انا لابسته، عندنا البيجي، الاحمر، الفستقي، الوردي، ولون التركواز. قطعنا مميزة اكيد، خليك مميزة ويانا وطلبي احلى ما عندنا. وبعدنا وياكم موديلاتنا الجميلة اللي انتم تحبوها، ترند الموديلات نوفرها لكم من تصميمنا الخاص. دشداشه نسائية ليقره تجنن وتكون زبدة، ردانها تجي بهالجمال، صدر الدشداشه يكون بهالشكل ثلاث ارباع، كلش حلو. وبس هيك جبنا لكم الوان كلش wow. عندنا اللون الزيتوني، التركواز، البيجي، عندنا اللون الاسود، الفستقي، عندنا الاحمر والوردي والبنفسجي. شوفوا لي اللون السمائي او يجينا بهالشكل، شوفوا لي الردان مالته، حبيته، قطعه مميزة لازم تلبسيها من عندنا. موديلاتنا المميزة أكيد راح تعجبك، وفرنا لك هالدشداشة النسائية اللي تكون خامتها زبدة، كلكم تدورون عنها، الديزاينات اللي أنت تريديها، تكون منقطة، جمالها كلش wow، تجينا بشاكات لطيفة ومميزة. أكيد خليك مميزة ويانا، ومن أجيكم أني لازم أجيب لكم الألوان اللي أنت تحبيها، صيفية ولطيفة. شوفي لي اللون الوردي، من البنفسجي، الوردي الغامق، الاسود اللي هو اكيد جوكر الالوان اللي انت تحبيه وتفضليه دائما، الوردي الفاتح، الاخضر، نختمها باللون البرتقالي الصيفي الهادئ. لازم تحبيها وياي وتطلبيها اونلاين. موديلاتنا هالمرة مميزة، مسك الختام ويا هالموديل هذا حصرا أكيد من عندنا. ديزايناتنا مختلفة وقماشنا ولطيف وأسعارنا تنافسية. شوفوا لي تفاصيل هالدشداشة النسائية اللي احنا موفريها لكم، القماش الزبدة اللي بارد وانت تحبيه، أكيد ما أجيكم بدون الألوان، ألوانها الصيفية اللي متفق على جمالها الكل. خليك متابعة. شوفوا لي اللون الأحمر، الوردي، عندنا البنفسجي، تركواز والبيجي، الوردي الغامق، الأسود، السمائي واللون الزيتوني. الواننا مميزة وقطعنا مميزه، اذا حبيتيها اكيد اطلبيها اونلاين. وفرنا لك هالدشداشه النسائية اللي كلش راح تحبيها، اجتي بهال design. بنات، هالموديل هذا كلش حلو ومميز، اكيد راح يعجبك. اجانا بهواي الوان، اللون الفستقي، عندنا السمائي، عندنا الوردي، البنفسجي، البيجي، التركواز، الاحمر، ونختمها اكيد باللون الوردي. اذا حبيتي وفضلتي هالموديل طلبي اونلاين.